عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. اوليائنا الكرام، نعتذر فقط كما باش ندير لكم les lives في هذه الايام لانه la connexion راهي عيانه. ماذا بيا في الايام الاولى تاع الاطفال تبعكم، خاصة الاطفال الجدد التحقوا بروضه ماما نوال، ماذا بيا ندير لكم les lives باش تكونوا مرتاحين ومطمئنين على اطفالكم. C'est pour ça راح ندير لكم اليوم مقتطفات وفيديوهات لاطفالكم من روضة ماما نوال. الابطال مع الاستاذة فاطمه، راح نشوفوا واش راهم يديروا الاطفال اليوم. لا يوجد شيء، صح. عاودوا غمضوا عينيكم كلكم، غمضوا عينيكم، غمضوا غمضوا غمضوا. Orthophoniste اليوم راهي غايبه، دعوتكم لها بالشفاء العاجل، واللي عندهم كامل les rendez-vous تاع هذه السمانه راح ناجلوهم الى شعاع. راهم ساكتين. نروحوا الاقسام التحضيري. قبل ما نروحوا الاقسام التحضيري، معنا استاذه اسماء هنا، سكرتير تاع الاكاديميه، ونروحوا كذلك للادارة مع الاستاذة امل اللي تعرفوها كامل، سكرتيره روضة ماما نوال، وندخلوا القسم هذا. Bye bye اطفال. العصفور لإحسان. Alouette, alouette, ah, alouette. خلاص، المديرة ما دير والو. طاطا المديرة دير بزاف حاجات، راهي تعاون اليوم في الطباخه، بصح واش راني ندير لها؟ نعاونها. Donc اليوم عندنا الروز، دوك تشوفوا ليا الطباخه، طباختنا ماهره، اكل تاعها لذيذ. ولكن زيدوا خلوا لي في التعليقات هنا، قولوا لي اطفالكم كيفاش يجيهم الفطور. ما نديروش les épices، نديرو الكركم والزنجبيل فقط. وهذا أحسنتي، ما هذا؟ كما راكم تشوفوا، الاستاذة دائما تحضر الاطفال باش يصليو. اروح ميرو كالشغب ميرو، هذوما الصغار. عطي المعلمة. Bye bye، bravo. الوجبة تاع اليوم اللي هي سلطة الأرز.